هاي مرحبا بكم في انسي جديد. السلام عليكم. اليوم سيد فؤاد. اهلا سي سيف. وين كنت سي سيف؟ السلام عليكم. مرحبا سي امان. اهلا بيك. اهلا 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 اهلا. عدنا بعد العيد مع الهندي مع الكاكتوسي. احنا ماناش بلاد الكاكتوس. احنا بلاد الهندي. حقنا مشينا بين امريكا هذايا فك الكاكتوس. جي عسل. شو اسمه تاع ليكوليك. ونكملوا نشريو في النوار شويه سيكات. سيكات. دخلتوا السيكات بالكاكتوس تطلع بومبا. شنو هي هذه؟ سيكات كاكتوس برلين. نفسها برلين. طبعا المانيا لازم معنا كلمه برلين. ويلكم ان برلين. فوالا دونك خلينا نعملوا لها اون فيو هكا 3 كار. وباش نحكيو عليها شويه كيفاش ولات برلين. كيفاش ولات برلين وعندك كونسيبت. بدات الحكايه. فوالا في صحيح سيتروين غير طولوش عليهم يا جماعه. سيتروين بالحق معناها في العوام الاخرين تاع 2008 2009 2010 ضيعت شويه ليكيليبر. وي. مع سي 3 اللي هي ستاندار مع سي 5 اللي في فان دو في ومش فاهمين. دونك لازمها تشرب بوسيون ماجيك وقتها. لازمها تلقى حل. اي وهي سو روبوزيسيون في بي اس كلها. فيوس بي اس والبيزاج اوتوموبيل الكل زاد خاطر وحلت ا مون دوني كونفور ضيعت الباقي. اللي هو ان بو ديزاين ان بو كرياتيفيتي نتاعها اللي هي اللام نتاع سيتروين هي في الكرياتيفيتي غير في ليزينوفاسيون. وهذاك علاش هما مشاو فك الفوا نتاع دي اس 3 دي اس 4 دي اس 5 في الوقت هذاك في فاز 1 في بالهم بور سو رونوفلي كيلكو بار في وسط سيتروين بيدا يطلعوا حاجه. وكم جات الفكره نتاع خلقان دي اس؟ بقات هي وحيده. كيفاش شنو الحل هذا؟ فهمت؟ فوالا. انا الحقيقه خرجت بسهوله من الحكايه. وي. بالبروميير كرياسيون اللي هي بالحق معناها نوعا ما سي تري اوزي كيما سنسوا جماعه سيتروين من وقت اندري سيتروين راهو من عام 34 مات. ايوه تفهموا. فهمت؟ دونك اما اللام نتاعو قعدت خاطر داير هو من با خلط على الدي اس راه. اكزاكتومون. معناها بوغ العباد بوغ انفورماسيون معناها هي خرجت عام بعد ما مات هو. لا هذاك التراكسيون. سامحني. ما خرجش على التراكسيون اللي هي البيست سيلير نتاع سيتروين بوندون 20 سنه. فهمت؟ ونون بلو على الدي اس اللي هي لينوفاسيون الكبيره. معناها في وقت ميشلان خاطر ميشلان هو. مي بورتون هو راهو هو على باز نتاع البروجي نتاع الدي اس في بالي انا. لا ثما واحد اخر تو نهار اخر نحكيو عليه وقت اللي نعملوا ميوزي خاطر العام الجاي ان شاء الله اون 2019 سيتروين باش تعمل 100 سنه ان شاء الله تو نعملوا سبيسيال ميوزي سيتروين ونفسروا بالحق لي زيفولوسيون خاطر عملوا برشا دي بروتوتيب وجون. دونك نرجعوا للبروتوتيب اللي تعمل هنا en 2012 2013 و ils ont osé le faire sortir اللي هو الكاكتوس et donner l'avenir نوعا ما نتاع رغم اللي برشا ما كانوش مأمنين انه ينجم ينجح. وي انتم راكم تشوفوا ديجا في تصويره كيفاش فيه لي زربامب وكل معناها كمان il fallait oser faire quelque chose dans le genre. Voilà. Déjà intégrer plastique في جنب البيبان بالنيفو هذاك. Les passages de roues, ça existait. برشا حاجات existait, mais Airbump inventé un truc كيما Airbump اللي هو anti يسميوه les petits contact في الشارع contact في السيركولاسيون c'est pas rien. Donc بعد repositionnement خرج سي 3 خرج سي 3 وي بالكونسيبت هو بيدو نتاع لي زيربان تنجم تحطهم ولا اوبسيونيل. تنجم تحطهم كان تنجم تحطهمش. وي دونك ولاو يسانسبيغ ماك الكونسيبت اللي هو نتاع سي 4 كاكتوس. وي من بعد حاجه اخرى حاجه في السيكات كاكتوس الاولانيه عندك حاجه حبوها تكون زين على الاخر. دونك ما فيهاش برشا ديزارتيفيس والكترونيك برشا وكل شيء. حبوها تكون بالحق في الاسبري نتاع سيتروين دي زاني 60 اللي هو كيما مع دو جفو مع الايمياري مع المياري بلوتو مش الايمياري موضوع ثاني. الالكتريك مازلنا وصلنا له. فوالا هكا هاو دونك ليدونتيتي اللي خرجوا بها الاخرين كلهم توا اون لا روتروف هنا. وي هي لا بوند هي اون فيت سي لو سيستيم ا ايتاج اللي هو il existait قبل مي هنا ولا منظم و يونيفورميزي سور توت لا غام
Donc C3 Aircross, C4 Cactus donc Berline C5 توا Aircross voilà donc هنا دابا كونينا عندنا 4 موديل اللي هما عندهم ليدونتيتي ستروين الاخرانيه donc دونك لي زوبتيك هنا وال دونك لو تاع عندنا لي بلوك اوبتيك هنا سي الكلينتون كيما تشوفوا هنا سينون الكود والفار موجودين هنا بيان سور خلاو كيما قلنا هنا خلاو لا بارتي اللي هي l'esprit تاع كاين كروس اوفر نو ريالمون تاع كروس اوفر هو بيتي باغودور كروس اوفر هو سيتي ان بو لا مود شويه مي بلوس حاجه اخرى ما حبوش ينساو جمله واحده الكاكتوس قعد في اللم تاع الكاكتوس ما هو اوفون زاد باش نوريو علاش لا ثما حتى او نيفو ماركتينغ ثما ان اسبي اللي هو شنو ساعات bon je vais pas dire avouer un échec c'est pas ça mais il faut pas aller à supprimer un modèle complètement c'est pas bien pour l'image de marque donc progressivement madame c'est quelque chose qui doit se métamorphoser اكثر من اللي هو supprimer مره واحده voilà donc نلقاوهم هنا لي باساج دو رو وعندك حاجه اخرى لي زيربوب اللي كانوا موجودين الفوق فوالا باش نمشي نتخباو على الشجره انا باش نوريك بور لا برلينيزي باش نسميها نجمو نقولوا برلين دونك هنا نلقاو لي زيربوب اللي ولاو اللوطا فوالا فيهم ان بتي رابيل اللي هو بيرسوناليزابل باش نحكيو عليه قدام عندك حاجه اخرى توا سي 5 اير كروس اللي قدموها اللي تي دون لو ميم اسبري خاطر لي زيربوب زاد ولاو اللوطا زاد فهمت نفس النيفو دو ديسكريسيون معناها فوالا ساشون كو هنا تشوفوا في ان اكريتو لو سسبونسيون افيك دوبل بوتي هيدروليك بروغريسيف نحكيو عليهم شويه في الروت اكثر مي هو جوست بور انفورماسيون سي لا سسبونسيون اللي عرفتك ايسي كان غاديكال مش كان غاديكال في لي 4 amortisseurs en fait le système d'amortisseur اللي فيها il intègre une technologie جديده نحكيو عليها في الروت اكثر شويه باش نعملوا لامبريسيون روت بيان سور elle garde toujours les lunettes البلات التيليني احنا حكينا عليها في الصالون ايوه وقت اللي بايبيت له من صحيت اكزاكتومون دونك هنا il est entrebaillable dans le même esprit du cactus هذاك علاش هو مكتوبه مره اخرى كاكتوس فوالا شوف هنا مكتوبه كاكتوس سي ان شوا هو الحقيقه شوف اصبر اللونيت entrebaillable في الكا هذا ils ont permis en fait d'avoir l'aspect lisse اللي تشوف فيه هنا هكا où tu peux dessiner carrément là هنا tu peux dessiner directement تمشي بالخط هذا تمشي طول تاخذ الكامل معناها ثم خط توا تعرف الفورم في الوقت هنا انا باش نقول حاجه جوست في الديزاين لا على الشباب الكترونيين انتروباياب سي ابروندر ا ليسي فو اكسبتي سا وكا احنا حكيناها حتى في الصالون معناها سي ان تروك سبيسيفيك سي اون فو كو هما يعملوا باغ ان ديزاين كيما هكا كيما تشوفوا فيه انا اللي حكيت لكم على هذيك كيفاش تاخذ تحط شي غاديك وتهبط مع الروتوفيزور غاديك معناها il faut avoir quelque chose dans le genre فهمت احنا حكينا برشا مرات كيما في سي اتش ار باغ اكزومبل لي ديزاين il impose des choses تحب ديزاين اوريجينال و اكسبسيونيل اتون توا اللي هو يفون دي ساكريفيس صحيح فهمت سواء بري فهمت سواء ما نعرفش ساعات حتى معناها اكسكلوزيفيتي حد نوع عملها قبله فوالا وحتى بتيت سيري وكل ساعات كيف الديزاين مش نورمال تلقاها كهرباء صغيره على بتيت سيري ils peuvent se permettre ولا دي ساكريفيس تكنيك معناها سي دي كونترانت تكنيك اللي هما يجيوك كي بوف اتر امبوزي هو ثم المشكل اللي ثم دي فامي يقول لك انا الاولاد سون كلوستروفوب تو سا ما المشكل هو هذاك فهمت خاطر هو تعجبهم الكهرباء على الاخر بعد يجيب خاطر سي ان شاد فامي هنا خلطه خاطر هو تو سكت كاكتوس راهو il se destine à plein de monde. Et حتى Citroën من اللي عملته elle savait même pas à qui ça allait être destiné au fond. فهمت le fait de concevoir un petit baroudeur watt هكاك فهمت معناها près du sol. فما حكايه اللي هي ils sont en train de doser quelque chose الرود معناها كيما عند اودي ولا عند مرسيدس اسمه حسيلو. انا مش نقول لك جوست حاجه اخرى بالنسبه للحكايه هذه قبل لي زيكزيجونس نتاع العباد دون لو كونسيبت نتاع المعياري ولا هذاك الكل نتاع الزين فهمت العباد كانوا يقبلوا مش كيما توا الببليك ولا بلوز اكزيجون كو يقبل الحقيقه هذا اللي توا قاعد نشوف فيه العباد ولا يدلل لك يقول لك ريسامون الببليك ولا ركيك راه علاش على خاطر معناها نحكيو على معناها الكل نحكيو لافي نتاع العباد الكل ما نحكيو الاكسبرتيز حتى شيء انا فوا معناها اشتور فهمت هنا او مومون معناها او مومون وانت عندك اون بانوبلي تاع كراهه قادم هكا سي نورمال باش تولي خرنان خاطر انت عندك لو شوا دونك انت باش تولي غرانشو معناها فهمت نهار طول وانت تقول
دونك قلنا ديك البوبليك هو il se retrouve عنده اون بانوبلي نتاع معناها اون اوفر فيها دي موديل اللي هما بريسك ما يوفاوش معناها في الكونستركتور الكل والناس كلها عندهم طول موديل سي نورمال باش يولي يخدم معناها يقول لك هاو فلان عنده فلان ما عندوش فلان عنده فهمت علاش انت ما عندكش علاش هذيك هكاك فهمت قبل او فون نافي با لو شوا احنا حكيناها برشا مرات اللي قبل يافي با لو شوا في الاوتوموبيل معناها كل كونستركتور عنده كما نقولوا 3 كرينو خادم فيهم لي جاباري ما نعرفش نقولوا احنا بيجو 205 104 ميم با 205 305 405 605 هكا فهمت ما تنجمش تحكي اكثر معناها فهمت معناها عندك هذوكم لي كات كاتيجوري لي كات كرينو هذوكم ولا لي كات تقعد في وسطهم انا ما كاو فهمت هنا حبيت جوست نحكيو على لي فو اللي احنا 3 دي بون احنا هنا ما تعرفوا كالعاده معناها عندنا شويه الجري والمشي بالكهرباء وكل هنا سي دو فو اليوم 3 دي باش نظنكم على دور كالعاده اكتيوت واحد نضربوا بيدينا الضوء فهمت هنا دونك سي دي فو اليوم ديسيني 3 دي الحقيقه سي تري اغريابل وكل الفو معناها اللي في الموديل اللي قبل دونك كان جوست اون بارتي كهو وكان اطول منه واعرض منه هكا اعلى شويه هكا يدوني ان اسبي كاين درا كيفاش توا خير لا هو نقول لك حتى يمكن تكنيكمون حتى تكنولوجيكمون ما كانش ايفولوي برشا القديم دونك انت حتى في لابريسياسيون اترافير لو طون ما يعطيكش اون امبرسيون اللي هو فيوتوريست C'était futuriste, mais comme la technologie le داخل ما هي futuriste, donc à un moment donné يولي كأنه démodé شوية. Mais ça n'empêche هنا la migration في وسط الكوفر تعطات en fait اللي هما نقصوا الاسبي ماسيف نتاع التيلاني. هنا باش نشوفوا زاد حاجة أخرى اللي هي لي شيفرون اللي هما كيما شفناهم في السي 3 داير اللي يحب يشوف معناها يحب يقارن شوية نجموا تعملوا طلع على لي سينتر سي 3 احنا جربناها ديجا وحكينا على الاسبي هذا اللي هو الانتروداكسيون تاع اللاكيف سيكل لي شيفرون هما يسميوه فهمت؟ فوالا مع سيتروين بالطبيعه والسيجل كله كبر ديجا فهمت اون ديري كي سون فيير معناها فرحانين اللي هما سيتروين حكينا على لا توندونس تاع مونديال ديجا صافي يمكن شي عامين احنا بارتي دونك بيكي الفوق زاد فوالا هنا ديما هنا يحبوا الاسبي سبورتيف وكل هكا كيما حكيت انا على فاست الاسبي هذاك نتاع الفورمه نتاع الديزاين فرد وقت عاملين ام بيكي باش تكمل الاسبي هذاك ايروديناميك بالكهرباء ابروبو دو بار دو توا اللي اختفاو هنا اما الحقيقه راهم يسون اون اوبسيون تاخذهم اون اوبسيون مي على باز لا صحيح اش معناها اللي يحب يرجع للسبري صحيح ديما ينجم ياخذهم صحيح حاجه اخرى تويك لي باساج دو رو معناها كبار سي بور دوني كل لاسبي كيما في الميني كي الكهرباء هابطه وي فهمت معناها حلوه برشا فازه اي اون فيت هو علاش خاطر باش ينقص في الاطار هذيا دونك انت تخايب في مخك يقعد هذا كانه تابع العجله دونك انت تخايب اللي بسيشيكمون اللي هذا هو هو الكهرباء انا كاني كهرباء واطيه فهمت اخر بوان باش نحكيو عليه في الاكستيريور هو البيرسوناليزاسيون كيفاش لي جونت والرابيل والجو دونك عندك هنا هذه لا بارتي اللي انا نلمس فيها بيدي هكايا دونك ديما غري نورمالمون ومن بعديك لا بارتي هذه هي اللي بانت تراو فيها بيضه وكل انا نموتوا لكم ان شاء الله ما نلقاو ماهوش خاطر لا بالكدا فوالا البيضه عندك هذا يتدهن دونك هذاك الداخلين نتاع نلقاوه وعندك هذا زاده اللي هو هذا خو اللي يعني سيركلاج تاع لونتي برويا دونك هنا هذاك وهذا فرد لونه دونك كي تختار اللون هنا هو بيدو يتعاود غاديكا والعكس صحيح فوالا مي سينو بون هنا هذا سي لا كولور دو لونسمون الحقيقه احنا اكثر كولور حبيناها هي هذه اونيتمون فهمت بون سيتروين عندهم دوتر كولور ولا كولور راهو سي سوبجيكتيف هذا راهو بالطبيعه خاطر اللون هذا اللون ما فيهش هذا ما فيهش لا كيوتو لا حتى شيء هذا فهمت اللون خاطر راهو احنا عقمات بالطبيعه ديما خذوا الوان سي باهي انك تعيش ديناميك معناها فوالا داير الاسبريم تاع الكهرباء كيما هكا سي لا بيرسوناليزاسيون هو الالوان زاد فهمت اخر رومارك بيتيت اوبسيرفاسيون اوتوموبيل فوالا اللي هما الانتيغراسيون تاع اللي يطش الماء فوالا في وسط السويكلاس هكا تشوفوا الفلكسيبل جاي معاه كتشوفوا من هنا فوالا هنا خاطر انا با لوكازيون باش تشوفوه في نوتر فوالا وذاك سالاس اللي هذايا والداخل السيستم ماهوش ما يفسدش المنظر نتاع الكبوت وي وفرد وقت بربي طولنا على التبرد بور من فوق خاطر يسوبر ما يراوش من داخل ما تراو كيفاش ايري على الاخر وبعيد على الباربريز تنحكيو عليه اكثر هكا تشوفوا كيفاش المتعدي هكاك ايري بعيد على الباربريز نتقابلوا شويه خاطر اوكي ا بلوس